واش اخوتي هاني كلشي مزيان بخير؟ اليوم نهار جديد مع الخوت السي يوسف. اليوم اش غنطيبو؟ اش غنخلقو؟ نطيبوا واحد الوجبة عمرها المكان العجيب. زكريا خويا الحوت مع الشحمه. كلشي مزيان حلوة اخويا بخير. اليوم. زكريا جاي بها الشحمه. كلشي وفتريس. اليوم ان شاء الله ال partage، اليوم ان شاء الله غنمشيو نطيبو شي حاجة. لقينا السردين، كنا باغيين نديرو السردين ولكن قال لك كاين الراحة البيولوجية، خدينا الميرنا غادي نشدوه غنطحنوه مع الشحمه ديال الكلب وغنطلعنا غادي ان شاء الله. شو تسمع لك الصوت مزيان ولا لا؟ غيتسمع زوين، غيتسمع زوين. المهم خليكم معنا دقيقة بدقيقة، اليوم نهار زوين ان شاء الله غيدوز، كملوا معنا الفيديو شي الاخر. OK عدي معاه. راه بحال شي مغارة هاد البلاصة. بريكا راه حطها واقع على شنو باش يشوف. واقع بقاش مع داكشي تما. واش خديناه حنا بريكا؟ خديناه، حطيتها مع دوك اللعيبات تما. رجع نوريك باش نوري المشاهدين المغارة هادي. دوزو بزز من هاد البلايص. ما شاء الله ما شاء الله، سبحان الله. البحر ديما هي سبحان الله، لا في الصيف لا في البرد. شي واحد اللي كان غليظ من هنا ما يدوش. شمبان هاي شو بريكه ديال داك النار هذه. الميرنا، هاي الميرنا. دير طانينة بواحد كيلو ونص ديال الميرنا. نديرو مع الشحمة ديال الكلوة ويطلع ان شاء الله داكشي مزيان. كيفاش غادي هو هذا ضرب ضرب قاروني هو اللي بس الحوت هذا ولا الشحم؟ الحوت ديال الميربي. الميربي دابا شفت ميرنا صغير. الشحمه ديال الكلوه. شي عند الجزار تقول لي يعطيك الشحمه ديال الكلوه بحال هادي، واحد شوية بحال ما كنتش خلطو معاك كيطلع داكشي نار. واو هانتوما زدنا العطريه دابا مزيان. عرفتي من جميع يغسل لي يدي من الريحة ديال الحوش. كيطلع الماء. غش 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 بيد الصباع. لا هنا كاين البرد كيصوت بزاف. طاحت طاحت طيحتي كفته. شفت هنايا في شوية غادي ديرها. شد من الفوق، شد. شوية كاين هنا. هاي هاي راح الحل. شي قريب. بيت في قدام شوية درتي لها هذيك التبعيزه ديال صحاب شوية. اودي راه ديال الحرافي في راسنا. تسكت بلا ما تهضر، يلاه محسن راسك بلا ما نشد لك، محسن بوحدو. فهمت انا؟ اخويا ما عندناش الوقت، الحلاق عامر. حلاق عامر؟ حلاق عامر. تكون نيم انت. كنضيعو 3 السوايع عند الحلاق. مالنا اخويا ياك لاباس؟ ياك اودي لاباس. دابا ما كتمشيش عند حلاق عامر؟ اخويا مشيت قبيلة لقيتو عامر. بصح راه كيمرضوا بداك العموريه ديالهم. انت اصلا كتحسن انت بالسبت. ما جاتش حدو السبت. خويا خدامين شنو ندير؟ راه خاصك تجيب الليل تحسن بالليل. خدام باك خدام كتخدم. وراه الحلاق راه تيسد مع 7 صاحبي. شد شناش؟ انا عندك عند الحلاق ما كيسدش 3 الليل. حنا اللي حدانا كيسد مع 7. وناضي زوين كتحسن مزيان. انا برك نزاحم فيهم هنا بحال تقول شوية ما عرفتش. بحال تقول طاح 4 كيلو. كيلو ونص والله ما بين. واش صاحبي؟ انا خديت. ها؟ انا خديت اللي حدا الدار. ليدل. شوف شوف. بصحتك. هادشي في كازا. محمدية. هات هات. جات بزاف. شا. صاحبي علاش داير في راسك؟ بصحتو. الحوت بشحمة الكلوة. الدري صاحبي فرنسا. فين هي؟ الله الا بخير. تقدى تعيش. À domicile. خصك تحطو ليه باش يشعل البرد ولا غيشعل؟ بخير. هي فراسك. في البحر فوق الصخر. قوت ديال الكاز معاه. الله يسهل عليهم. الله يعفو عليهم وعلى جميع المسلمين. الله الا بخير، انت مزيان؟ هذاك الحوت مش حنا الكلة. ميرنا مش احمد الكلوه. والله الا الله بصحته. اللي خديتو خديناها من المرسى ديال المحمدية. البريريت. دغيا كتحرق هي من الجو ديالها ياك، من برا دغيا كتبان لك شديت فيها العافية. خليهم ما تحمرش. ما عنديش مشكل مع الحراك. الحراك ديال الفاخر. ماشي نعناع في الدكة، كلشي كاين كلشي. الله يتحرك وتشري العافية عشان صافي حيد. احسن شوايه في العالم. ويلي ويلي صافي حيد، راه من برا، من برا صافي حيد حيد حيد. هكا بحلو هاد الخبز هذا العمر. اقلبها اقلبها، حيدها من تما انت صافي. ماشي حيد حلو. حيد هذيك اصاحبي، غير شوية غير شوية. شتي تعطي شوية راه غادي حطها هنا فوق الكوكوط. غيدوخ لينا. انا غنشد داري. عوج الكوكوط اصاحبي. شتي الكوكوط راه فيها داك الشيء خضر اصاحبي. راه طاب داك الشيء. باقي من الداخل مزيان. طابت صافي الله يجعل البركة. مزيان. نص نص المسكين. وغيحيد. فرتك بالموس، فرتك بالموس هذاك الشيء. درنا بشي كروسه. حتى حيد حتى الشيخ بغيت تزيدك وحده. بارك. ما بغاش تزيد. انا لي انا وياه. انا بلا ما تخلي لي هذاك الشيء. لا كاين زيد وحده. زيد وحده من الجوع ديالك اصاحبي مزيان. انا فرتك فرتك. نقول لكم دابا الوجبة العشية ديال هادشي. زكريا ما كياكلش الحوت. زكريا ما كتاكلش الحوت. خلنا عليك بالله صافي، خلي داكشي خلي بارك. غنشوفوا البنه مع الدكة. فين هي الدكة؟ ديال ما تكثرش ليا. زيدو زيدو الشحمه، ما عرفتش كيفاش غير البنه كيفاش. واش دقتي شي شحمه باش عطيتك شوية؟ ندوق ما دقتي والو. نشوف صيت مزيان. طلعت زوينة الصراحة. والله يتوع وحق رب ناضي. ناري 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 شو العجاج دير. طيب خليها بحال ثاني ونكبوه. لا متأكد. ما راه الحرج. عاد تعرف شي جن بالليل الصراحة. زوينة. ياه ناضي. حنا كنسرعوا الدكة حنا. حنا بلاد نريحوا حنا. ناضي مزيان. ما قلتش لك اصاحبي غتجي واعر. ولا زكريا زكريا كيشوف فين وكيضحك ما كرهش ياكل. مالك اصاحبي اش فكوش الحساسية ديال الحوش. والله حتى واعر ما فيش بنة الحوش كاع. الله يتواه على حق ناضية دليشوس. Delicious ولا ماشي delicious؟ مع المنظر. يا سلام. عافية. سخون. زكريا عنده الضحكة ديال الأسرار. هربان من شي رسوم وصاحبي. المهم الخوت، إلى هنا تنتهي رحلتنا. نمشيو نطلعو بحالاتنا، قربنا الورفة الخوت هذا. ما تنساوش الخوت تخليو معاكم j'aime و commentaire وديروا abonner الدراري باش نزيدو شوية لقدام. راه والو الدعم، راه والو. ديروا لنا abonner، نتوما ديروا abonner. كندوزو على قبلكم. شوف المهم خوتي، الى هنا تنتهي رحلتنا لهذا اليوم. ما تنساوش معاكم abonner الدراري، الدعم راه هو اللي كيخلينا نكملو. J'aime و commentaire، ولا بغيتو نتحركوا ان شاء الله شي بلاصة اخرى، شي موقع اخر، قولوا لي انا في ال commentaire. يلا تهلاو في راسكم الخوت، ومع السلامة.